الو، كيفك امي؟ شو اخبارك حبيبتي؟ طمنيني عنك. ايه امي، عازمتك انتي وبابا على الفطور. ميت اهلا وسهلا. امي عم قول شو رايك انا بنقعلك الحمصات وانتي بتيجي بتطبقينا الفته؟ والله من تحدياتك الفته غير شكل. يسلموا ايديكي. لا لا تجيبي شي، بس جيبي صنوبر معك، غالي. لا عم بيقطش، عم قول صنوبر مقطوعة امي. الله يخلي لنا اياكي. وعم قول مقلوبة من تحدياتك، والله مشتهيه كثير عليها. يعني ما حدا يعمل مقلوبة مثلك. لا انا بعمل لبن بخيار، ما تعذبي حالك حبيبة قلبي. وتشكيلة سمبوسة، برك، كبة، عندك اياهم رمضان الماضي بالفريزر متلتلين. ايه عاملين لنا تشكيلة، الله يخلي لنا اياكي يا رب. وانتم على طريقكم راجعين ماما، وقفوا عند السلطان جيبوا لنا شوية وربات بقشطة بجوز، نحلي بعد الافطار. يسلموا ايديكي حبيبتي، الله يخلي لنا اياكي. لا لا تعملوا شوربة، انا بعمل الشوربة. معقول يعني خليكي تعملي شوربة؟ ايه ميت اهلا وسهلا.